السلام عليكم مشاهدينا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. بحال ديما اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحضر معكم سباغيتي بالدجاج ولا بالصدر ديال الدجاج. كنتمنى ينال اعجابكم، بقاو معايا ما تمشيو فين. إمازيغان السلام عليكم، نتمنى غاتيري مرة مليح ان شاء الله. ديج نصح صبحات نهار هذه فيديويا غنسوجد سباغيتي سدمات ويزيد قيمتها كيدير. تبع مكي فيديو حتى رنكا الطريقة تسهر الطاس وسباغيتي تاس دي الصباح الطاس الطاس. بسم الله على بركة الله. غادي نبداو في المكونات. عندي هنا ستر ديال الدجاج اللي قطعته طريفات صغارين، هاني تغاري تدمعت ويزيد قصقتها مزيان. وهنا غناخذ بصله كبيرة، نتكيج نتبص طام قرانت، اجي نحبوش ديري طام قرانت. غنقطعوها بهاد الطريقة، نقطعوها طريفات صغارين. غنقصر بصلني ذا مزيان. المهم تبع ما كي فيديو. وغناخد واحد الفص ديال الثومه يكون كبير شي شوية، الا كانت الحبة صغيرة نديرو جوج ديال الفصوص ولا ثلاثة ديال الثوم. يعني تكي غير نحبوش نتي الشعر ديري شوية الطمقران مرضه مزيان حتى ثلاثة حبه. صافي مباشرة سالت من التقطاع. غادي ندوز نحط طنجره ندير فيها النص ديال الماء مع معلقه صغيرة ديال الملح وشوية ديال الزيت النباتية. دريت كي غامانه حمان كي غادي شوية نتمجح شوية نزشت ماميتا غادي ننسى السباغيتي. هنا غادي نحط فيها هاد السباغيتي ونخليها طيب على خاطرها، ندير نقص ليها النار ونخليها طيب. دابا نحضروا la sauce اللي غادي نديرو بها السباغيتي. هنا حطيت المقلاة سخون، درت فيها شوية ديال زيت الزيتون، دريت هكا غير المقله غادي يحمى بها شوية زيت الزيتون. صبيت فيها داك البصله اللي قطعت مع الثومه، بدا يشرب بصل تيشاف غادي نجي يقرا شوية مليح. غير كتقلى لينا شوية البصله مع الثومه كنضيفوا عليها الدجاج. ملي غيقرا شوية البصل ملي في الشارع خاصنا اليازيت، درنا في اليازيت وغنقص قبل. دابا غنضيف العطريه، عندي معلقه صغيرة من الملح غنجي مزيان في. هنا غنضيف الزنجبيل سكينجبير. هنا ضفت التحميره ولا الفلفل الاحمر والكركم الخرقوم، وضفت الفلفل الاسود ولا الابزار. ودابا غادي نضيف هاد البصله الخضراء يابسة، البصل رزيزه يوزو، والمعدنوس حتى هو يابس. وانا ضفت المعدنوس يابس. صافي كنخلط هاد المكونات وغنضيف صوليس ولا la sauce tomate كما كان النوعية اللي بغيتو. يعني تلقى شوية la sauce طوماطيش. المهم كي قطعتو نتكمل. هنا درت العلبة ديال الطماطم كاملة، هذيك الكرتونه درتها كاملة. صافي كنغطيو عليها نخليوها غير شوية، نقصوا النار كاملة ونخليوها غير شوية تشرب دوك السوائل. هانتوما كتشوفوا. وصافي نطفيو عليها. يعني تنجي تسو شوية la sauce ني غادي تفن القوام لي خاص نسخسي صافي. la sauce ناخذ وجد وسباغيتي عاوتاني واجد، هو استقطرته من الماء. صافي دابا السباغيتي ديالنا واجد، خلطنا السباغيتي مع la sauce، غادي نقدموه في الاطباق ديالنا اللي غادي نقدمو فيهم. باش تورم السباغيتي يوجد صافي دغيا يوجد وتعطاري شي طاس تاع الوصفة جان تسهر دغيا تقميو من سينيغ. المهم صافي خاوض منايني مارك السباغيتي عماري دي الطبسيه تقدمت بالصحة والراحة. وهنا ضفت شوية ديال القزبر ولا معدنوس، تقدروا تستعملوا حتى الاعشاب المنسمه. هنا درت معدنوس يابس فوق من سباغيتي. المهم تقدروا تضيفوا اللي بغيتو اللي كيعجبكم، اعشاب منسمه ولا قزبر ولا معدنوس، ديروه فوق من سباغيتي ولا خليوه غير هكاك. صافي هذا هو الفيديو ديالنا هذا النهار، كنتمنى ينال اعجابكم، ما تنساونيش ب like وبتعليق زوين، وشكرا لكم بزاف بزاف.